الصف يا اي شد الصف شد الصف اللهم اهدي شبابنا، اللهم
المسلمين. اللهم أمن بلادنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أمن بلادنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أمن بلادنا وسائر بلاد المسلمين. يا ربي ازرع المحبة بين قلوب المسلمين في بلادنا. يا ربي اجعل عمر قلوبنا بالمحبة والمودة والإحسان. يا ربي احفظنا من الفتن. يا ربي احفظنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. يا ربي اجمع قلوبنا. يا ربي وحد صفوفنا. يا ربي اهد نساءنا واهد شبابنا واهد أحزابنا واهد جمعياتنا من أجل صلاح هذه البلاد، من أجل إصلاح أمتنا، من أجل إصلاح أمتنا. اللهم لا تدع لنا في هذه الساعة المباركة ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مجاهدا إلا نصرته، ولا داعيا إليك إلا وفقته، ولا عاطلا عن العمل إلا شغلا كريما له وفرت، ولا عاطلا عن العمل إلا بالشغل أكرمته، ولا عاطلا عن العمل إلا بالشغل أكرمته، ولا منحرفا إلا للدين هددته، ولا تائها إلا للدين هديته، ولا ضائعا إلا للدين هديته، ولا دعاء إلا استجبته، ولا دعاء إلا استجبته، ولا صياما إلا قبلته، ولا قياما إلا قبلته، ولا بابا للخير إلا فتحته، ولا بابا للشر إلا أغلقته. اللهم انصر الإسلام وعز المسلمين. يا رب انصر الإسلام وعز المسلمين، وانصر من نصر الدين، واحضر خادمهم يا قوي يا متين. اللهم انصر إخواننا في سوريا. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في العراق. اللهم انصر إخواننا في البوسنة. اللهم انصر إخواننا في بورما. اللهم انصر إخواننا في كل زمان ومكان. اللهم وحد أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل بلادنا متحابين متآخين. اللهم اجعل شعبنا شعبا واحدا على الخير قائما للإسلام مع الإسلام مدافعا. اللهم احفظنا من كيد الأعداء. اللهم اجعل كيدهم في نحرهم. اللهم اجعل كيدهم في نحرهم. اللهم اجعل تدبيرهم في تدبيرهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. وألف يا رب بين قلوبنا. وألف يا رب بين قلوبنا. وأزرع التسامح والرفق واللين بين شعبنا. وأزرع التسامح والرفق واللين بين أمتنا. واجعلنا متحابين متآخين. من الواصلين لرحمهم. من الواصلين لرحمهم. وآخر دعوانا أن الحمد لك يا رب العالمين. الحمد لك يا رب العالمين. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رب أنعمت فزد. هذا من فضلك يا رب العالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. قوموا متآخين متحابين. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله. حتى الكلمة العباد محب كل يخرجوا من نظمين لأني خارجين لكل من العباد كل كلها بالكل محب حتى مشكلة ايه لا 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 على الله يعلم.